المخالفين اللهم ارحم لنا وأزواجنا وذرياتنا وأكابرنا وشيخنا ومشايخنا اللهم ارحم على أهل بلادنا اللهم ارحم على أهل بلادنا اللهم ارحم على فلسطين اللهم ارحم على أهل إيران اللهم ارحم على المصلين الذين هاجروا في هذه الميدان واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد ক্যামেরা হাজার না ওটা দেন আমার এটা এ হইছে আল্লাহ